يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. شيخ جميل يا شيخ ما شاء الله. وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الله الله عظيم.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. ما شاء الله، بارك الله، زادكم الله علما وعملا وفنا. ما شاء الله. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. ما شاء الله، الله أكبر، بارك الله، ما شاء الله.
Binyamin jangan Binyamin kawan sekalian subscribe kita. ما شاء الله فيك، ما شاء الله، أحسنت، جميل يا شيخ. بارك الله فيك. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. ما شاء الله. أحسن. أحسنت، ما شاء الله. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
ملتزم ما شاء الله. فليعظ فيه يضل عن سبيل الله. له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله يبعث من في القبور. ذلك بأن الله ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها ما شاء الله. أحسن أحسن. قد أفلح من زكاها
أحسن يا شيخ. ما شاء الله. اللهم ذكرين. ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى أحسن يا شيخ.
بارك الله فيك. ما شاء الله، أحسن يا شيخ، بارك الله فيك. ما شاء الله، بارك الله فيك، ما شاء الله، زادكم الله علما وعملا وفنا، ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. الله. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. الله، ما شاء الله، أحسن. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله.